مرحبا بكم. اليوم سأقدم لكم برنامج رائع وتكنولوجيا مذهلة في تسريع الحواسيب. تكتشفونها معي في بعد هذا الفاصل القصير. إذن كما تلاحظون البرنامج الذي أخبرتكم عنه ستجدونه في هذه المنصة الجديدة التي ستفتح عما قريب، فسارعوا لحجز مكانكم في هذا البرنامج الرائع الذي لاحظوا الإمكانيات التي يقدمها. فمثلا إذا كان عندك الجهاز فيه سرعة تحميل فقط من 10 إلى 15 ميجا بايت يحولها إلى 1 جيجا بايت. لاحظوا فيه يعني إمكانيات رائعة جدا ومذهلة تستخدمها التكنولوجيا الفريدة من نوعها، أيضا لأصحاب الألعاب الذين يحبون الألعاب. يوفر هذا السوفت وير مساحة كبيرة في جهاز الكمبيوتر الخاص بك باستخدام تقنيات جديدة. أيضا يمكنك من التواصل بملفاتك بطرق مختلفة ومن أجهزة مختلفة، يعني التحكم في الملفات الموجودة في جهازك باستخدام مختلف الأجهزة. أيضا يوفر لك المال من خلال أنه سيمكنك من الدخول إلى التطبيقات المدفوعة مجانا، وأيضا كما تلاحظون يقوم بتسريع هاتفك فيصبح، أو لا أقول هاتفك وإنما جهاز كمبيوتر خاص بك، وكأنك تشتري جهاز كمبيوتر جديد. فلاحظوا الفرق هنا كما تلاحظون. هذا فيديو يوضح عملية كيف، ويشرح فيديو من الموقع يقول لك أن الكمبيوتر الخاص بك ثقيل، فهذا البرنامج سيجعل هاتفك أو الكمبيوتر الخاص بك سريع بسرعة البرق وكأنك اشتريت جهازا جديدا. كل هذه العملية فقط $5. يعني لاحظوا كأنك تشتري جهاز جديد $5. فسارعوا لحجز مكانكم والتسجيل في هذا الموقع الذي أيضا يمكنكم من ربح المال. نعم، ربح المال. فقط سجلوا من خلال الرابط الذي سأعطيكم إياه في الوصف وواصلوا العملية. شكرا لكم على المتابعة ودمتم أوفياء للقناة، وشكرا لكم.